Salam alaikum, et ندوزو quelques exercices le cours des réactions acido-basiques. Alors on donne des exercices les huma bsat. Exercice 1, soit les demi-équations acido-basiques d'écriture formelle. Alors on a les demi-équations. Alors la question, quelles sont les bases parmi ces espèces chimiques? يعني في كل demi-équation نقولوا شكون هي la base. Alors il a عرفنا la base بطبيعة الحال راه غادي نعرفوا حتى l'acide. نبداو بلا demi-équation الاولى. Alors نبداو بهاد l'entité chimique. باش يتحول لهذا الى بيردو ان بروتون يعني مشى لواحد البروتون باش كيعطينا هذا HCOO-. الوغ الى فقد واحد البروتون الوغ سولون برونشتت كيقولنا لونتيتي شيميك اللي كتفقد او موان بروتون سي ان اسيد. الوغ الى كان هذا اسيد هذا راه اون باز لان لا دومي ايكواسيون كتجمع لنا ما بين لاسيد اي سا باز كونجوغي. يعني الا عرفنا لاسيد اوتوماتيكمون هذاك اللي بقى سي لا باز. الا عرفنا لا باز هذاك اللي بقى راه لاسيد. الوغ قلنا هذا سي ان اسيد الوغ هاد اش سي او موان سي لا باز. ندوزو لا دومي ايكواسيون الثانيه. الوغ اش او موان باش يتحول اش 2 او elle a gagné un proton. alors H au moins c'est la base. بالنسبة لا دومي ايكواسيون الثالثة HCO3- alors باش يتحول لنا ل CO3 2- elle a perdu un proton. alors هذا سي لاسيد. بطبيعة الحال هذا سي لا باز لأن خاصو يكتسب واحد البروتون باش يتحول لهاد لاسيد. alors هنا CO3 2- سي لا باز. بالنسبة ل HCN باش تحول CN- elle a perdu un proton. alors كتمثل لاسيد هذا كيمثل لا باز لان باش يتحول ل HCN elle a gagné un proton. alors هنايا سي CN-. de écrire le couple acido-basique correspondant à chaque équation. alors باش نكتبوا le couple كيتكون من لاسيد et sa base conjuguée. احنا لقينا لا باز الوغ بقى لنا دابا لاسيد. الوغ الا كان هذا لا باز قلنا هذا سي لاسيد. لو كنكتبوا لاسيد هو الاول دائما اغوش ولا باز ادغوات نديرو سلاش بيناتهم. الوغ هذا لاسيد هذا لا باز وهذه لو كوبل. ثانيه عندي اش او موان الوغ لاسيد سي اش 2 او. بالنسبه لهاد ليكواسيون هذه لا دومي ايكواسيون الوغ هذا لا باز الوغ هذا سي لاسيد كنكتبوه ديما اغوش. بالنسبه لهاد لا دومي ايكواسيون الاخيره عندي هنايا سي ان موان هو لا باز الوغ كنزيدو هنايا سي لاسيد. دوزو ليكزارسيس 2. الوغ ليون فينولات عطاونا لا فورمول ديالو est une base au son de Bronsted. 1. écrire la demi équation correspondante à cette base. الوغ الا كان هاد C6 H5 au moins يعني ليون فينولات راه هو c'est une base. alors الا بغينا نكتبوا لا demi équation alors هاد لا باز il capte un proton باش كتحول نديرو دو فليش alors باش كتحول son acide conjugué. alors l'acide شنو غادي تكون لا فورمول ديالو غادي نزيدو له H+. alors غادي يكون سي C6 H6 لان زدنا هنايا واحد H وعندي هنايا البلوس مع الموا الوغ غادي تحيد وغادي يكون هذا هو لاسيد كونجوغي ديال هاد لا باز. alors 2. écrire l'équation de la réaction qui a lieu entre cette base et l'acide acétique. alors قلنا في les équations acido-basiques دائما كنلقاو كيتفاعل لاسيد ديال واحد لو كوبل مع لا باز ديال اوتر كوبل يعني كيكون عندي دو كوبل. alors عندي لو كوبل الاول alors لو كوبل نكتبوه سي C6 H6O sa base conjuguée هو C6 H5 O-. غادي يكون عندي لو كوبل الثاني اللي كيتكون من هاد لاسيد هذا. alors لاسيد غنبداو به سي CH3 CO2 H. alors la base conjuguée غادي نحاولوا نكتبوا لا دومي ايكواسيون alors CH3 CO2 H. alors هذا سي لاسيد
il perd un proton. Alors إذا كان كيفقد هذا البروتون شنو غادي يتحول؟ غيتحول CH3 CO2 موان، لأن غادي تمشي H بلس، يعني غتظهر هنايا الموا. الوغ هذه هي لا باز. وبالتالي في هاد لا رياكسيون غادي يدخلوا دو كوبل، هاد الكوبل الاول ومع هاد لو كوبل. دائما قلنا في لا رياكسيون اسيدو بازيك كيتفاعل لاسيد مع لا باز، يعني لاسيد ديال واحد الكوبل مع لا باز ديال الكوبل الثانيه. الوغ هنايا شكون اللي غادي يتفاعل، واش لاسيد ولا لا باز؟ او قالوا لنا هنايا اونتر سيت باز، يعني هاد لا باز هادي. الوغ هادي هي اللي غادي تفاعل هاد لا باز ديال هاد لو كوبل بطبيعه الحال مع هاد لاسيد. الوغ باش نكتبوا ليكواسيون ديال لا رياكسيون اسيدو بازيك غادي نجمعوا ما بين هاد لي دو دومي ايكواسيون. الوغ الا جمعنا ما بيناتهم غادي تعطيني C6H5 او موان بلس هاد لاسيد. شنو كتعطيني؟ كتعطينا C6H6O، هادي راها ان اسيد بلس هاد لا باز هادي. دائما قلنا في ليكواسيون جلوبال، في هاد ليكواسيون دو لا رياكسيون اسيدو بازيك ما كيكونش فيها لي بروتون، ما كنديروش هنا لي بروتون. اصلا هنا كاين عندي ان بروتون وهنايا ان بروتون في هاد الطرف، الوغ كنختزلو بهم، وكتكون هذه هي ليكواسيون de la réaction chimique. Exercice 3, on considère l'équation de la réaction suivante. 1. Montrer qu'il s'agit d'une réaction acido-basique. Alors, قلنا في الدرس بأن واحد لا رياكسيون كنقول بأن رياكسيون acido-basique إلا كان واحد لو ترانسفير ديال لي بروتون entre les réactifs باش كيعطيوني هاد لي برودوي. alors غادي نشوف هاد لو رياكتيف BrOH. alors باش يتحول BrO- خاصو يفقد واحد البروتون H+. بالنسبه ل OH- باش يتحول H2O خاصو يكتسب واحد البروتون H+. يعني هاد البروتون اللي فقدوا BrOH اكتسبوا OH-. وبالتالي راها il s'agit d'une réaction acido-basique. alors شنو غادي نكتبوا؟ il s'agit d'une réaction acido-basique car il y a échange, il y a transfert de protons H+ entre les deux entités chimiques, يعني entre les réactifs. هذا فقد واحد البروتون، هذا اكتسب واحد البروتون. alors c'est une réaction acido-basique. alors 2. déterminer les couples acide-base mis en jeu dans cette réaction. alors les couples اسيد باز غادي نشوفوا هذا واش اسيد ولا باز. قلنا هذا راه كيفقد واحد البروتون باش كيتحول لنا الBrO-. الوغ هذا هو اللي كيمثل لاسيد. الوغ كنكتبوا لاسيد هو الاول في هذا لو كوبل ونديروا سلاش ونديروا لا باز. الوغ هذا هو لا باز. بالنسبه لو كوبل الثاني فيه OH-. الوغ OH- باش يتحول ل H2O خاصو يكتسب واحد بروتون H+. الوغ هذا c'est une base. alors base كنكتبوها à droite OH-. H2 غادي يكون هنايا c'est l'acide في هاد لو كوبل. 3. écrire les demi-équations correspondantes. alors les demi-équations بالنسبه لو كوبل الاول alors عندي هنايا l'acide كنديرو دو فلاش كيعطيني لا باز بلس H+. بالنسبه لهاد لو كوبل هذا نبداو بلا باز OH- كتكتسب واحد البروتون باش كتعطيني H2O. بالتالي هاد ليكواسيون هادي راه كنجمع ما بين هاد لي دو زيكواسيون خصها تعطيني هاد ليكواسيون جلوبال، يعني لي دو دومي ايكواسيون باش تعطيني هاد ليكواسيون جلوبال ديال لا رياكسيون اونتر لاسيد و لا باز. يعني لاسيد ديال هاد لو كوبل الاول مع لا باز ديال لو كوبل الثاني. دائما لي رياكسيون اسيدو بازيك كيكون فيهم دو كوبل. ندوزو ليكزارسيس 4. اذا نخدموه دغيا لان هاد لي زيكزارسيس اللي عطيتكم في الاول راهم دي زيكزارسيس اللي هما بساط، باش ما يبقاش عندكم مشكل انكم تفرقوا ما بين لي زاسيد لي باز. تحددوا لو كوبل، تكتبوا لي دو دومي ايكواسيون او تحددوا ليكواسيون جلوبال يعني ليكواسيون دو لا رياكسيون اسيدو بازيك. من بعد عاد غادي نشوفوا دي زيكزارسيس اللي فيهم شويه ديال الخدمه. alors on considère les couples acide base suivants.
عندي ها هو الكوبل الاول ها الكوبل الثاني. indique quels sont les acides parmi les couples ci-dessous. alors فين هو l'acide في هذا الكوبل هادي؟ alors l'acide قلنا هو اللي كيفقد واحد البروتون. alors عندي هاد لونتيتي باش تحول لهادي الغاني ان بروتون. alors هذا هو l'acide وهذه هي لا باز. alors l'acide هو CH3COOH. بالنسبه لهاد لو كوبل هادي H2O alors il perd un proton باش يتحول ل HO-. alors H2O راه كيمثل في هاد لو كوبل l'acide. alors les acides هما هادو. de écrire pour chaque couple la demi-équation acido-basique. alors بالنسبه للكوبل الاول باش نكتب l'équation ولا la demi-équation. alors هاد لونتيتي هي l'acide. alors كندير هنايا دو فليش ونكتب لا باز ودائما لا باز كتكون حداها H+. يعني باش ندوزو من لا باز لاسيد خصها تكتسب هاد البروتون. باش ندوزو من هاد لاسيد لا باز خصو يفقد هاد البروتون. ميم شوز بالنسبه لهاد لو كوبل. يعني H2O هو لاسيد باش يدوز لا باز خاصو يفقد واحد البروتون. هاد لا باز باش تحول لهاد لاسيد خصها تكتسب هاد البروتون. alors هادو هما لي دو دومي ايكواسيون soit les demi-équations acido-basiques. alors هنا العكس عطاونا les demi-équations عاد يعطونا les questions. indiquer quelles sont les bases parmi les espèces chimiques ci-dessus. alors قلنا la base هي l'espèce chimique qui gagne au moins un proton. alors H2O il gagne un proton pour transformer à H3 ou plus. alors H2O c'est la base ou H3 ou plus c'est l'acide. alors la base c'est H2O. بالنسبة la demi-équation الثانية NH4+ باش يتحول NH3 il perd un proton. يعني هذا c'est l'acide. alors NH3 c'est la base. ها هو باش يتحول NH4+ راه خصو يكتسب هذا البروتون. alors les bases كاين H2O كاين NH3. 4. Écris le couple acido-basique pour chaque demi-équation acido-basique. alors باش نحددو le couple خصنا نعرفو l'acide et la base conjuguée. alors قلنا بان هذا راه هو la base. alors هذا هو l'acide conjugué. وكنبداو دائما بالacide. alors l'acide c'est H3 ou plus و la base هي H2O. بالنسبه لا demi-équation الثانيه alors قلنا بان هذا هو la base. alors هذه هي l'acide. كنبداو بالacide عاد la base. 5. Quelle propriété acido-basique possède l'eau? Justifiez ta réponse. alors إلا شفنا في هاد لو كوبل الاول قلنا بان لو راه كيمثل لاسيد وهنا كيمثل لا باز. يعني كنقول بان لو سي ان اونفوليت. علاش اونفوليت؟ لان لي زيسبيس شيميك اللي كيتميزوا بهاد الخاصيه مره كيكونوا اسيد في واحد لو كوبل مره كنلقاوهم باز في واحد لو كوبل اخرى كنسميوهم ان اونفوليت. alors كنقول لو est un non-folite ولا كنقول une espèce chimique amphoter. علاش؟ car il comporte comme un acide du couple في هاد لو كوبل الاول وكنلقاوه comme une base في هاد لو كوبل الثاني. اذا نوقفوا هنا باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. حاولوا تخدموا لي زيكزارسيس اللي بقاو في هاد لا سيري.